حريق كبير في مرفأ بيروت. لا يا عطرة، يا عطرة البنية، يا عطرة انفجار نووي. صار في مدولار هلا وين؟ صار في مدولار على الخطوط. احمد علي كان عم بيلعب هون. It's okay baby, it's okay. What? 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 شو هاد برو؟ لا هيدا كثير هيدا. لا اللي طلع كان خفيف الأول. فرقعات نارية. واو. الله أكبر. الله أكبر. أنا هلا مكسور. إيه. هي مسكر، هي مسكر. إيه أكيد صار في شيء منه طبيعي الآن. طلع. Thank you.